السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا بكم حبايبي، رب تكونوا بخير. النهارده جايبه لكم طريقه كبد وقوانص حلوه جدا. طبعا هنغسل الكبد والقوانص حلو جدا، وبعد كده بالخل زي ما احنا شايفين كده. انا جايبه كيلو كبد على قوانص، وبصوا فاصلاه. هقول لكم ليه دلوقتي. عايزين زي ما احنا شايفين كده 4 طماطمات صغيرين مبشورين، وكمان بطاطسيتين متقطعين مكعبات ومغسولين، وكمان عايزه فلفل رومي، اللي عايز يحط فلفل حامي براحته، وكمان عايزه كزبره ناشفه، وطبعا فلفل اسمر، وكمان عايزه بشره جوز الطيب، وكمان عايزه توابل زي ما احنا شايفين كده كبده بس، والملح حسب الرغبه، وكمان فصين توم يكونوا طبعا مهروسين. تعالوا مع بعض بقى نشوف هنعمل ايه. دلوقتي زي ما احنا شايفين انا طبعا جبت طاسه او حله اللي انتوا حابينه، وحطيت فيها معلقتين سمنه بلدي، وكمان نزلت بالفلفل كده اللي هو مقطعينه الصغير، فلفل رومي. دلوقتي انا نسيت اقول لكم هنقطع بصلايه برده صغيره بالشكل ده برده، هننزل بيها على الفلفل بس بعد ما يستوي كده شويه كده. بعد ما نزلت طبعا بالفلفل شويه في السمنه، تبل كده شويه السمنه، نزلت بالبصل عليه. دلوقتي بقى هعمل كده حفره وانزل بالثوم بقى عليه كده. نزلت بالثوم اهو كده في الحفره كده، هقلبه بقى، وهننزل بقى كمان بالقوانص الاول عشان تعرفين اللي هي بتاخد سوا كده. زي ما احنا شايفين انا نزلت طبعا بالقوانص، هسيبها شويه واغطيها تنزل طبعا ميتها، وبعد كده هكون غاليه كوبايه ميه مغليه زي ما بقول لكم، هنزل على القوانص لغايه اما تشربها عشان تستوي. بعد كده انزل بقى بالكبده. دلوقتي زي ما احنا شايفين دلوقتي حطيت الفلفل الاسمر، وكمان توابل الكبده والكزبره، وكمان حطيت الفلفل الاسمر، وطبعا بشر جوز الطيب، وكمان حطيت ملح زي ما انتم شايفين كده. كده هنقلب بقى دلوقتي زي ما احنا شايفين انا لقيت الطاسه صغيره، دلوقتي هنقلها في حله. دلوقتي كده احنا هننزل زي ما احنا شايفين كده بمج الميه. دلوقتي بقى هنغطيها ونسيبها لما تشرب ميتها، وبعد كده ننزل عليها بقى بالكبد كده. دلوقتي انا خلاص هي شربت ميتها، نزلت بالكبد. دلوقتي هسيبها حوالي 10 دقايق، وبعد كده هنزل بالطماطم المبشوره، وبعد كده هنزل عليها بالبطاطس كده. خلاص تمام. دلوقتي انا